وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم كما راكم تشوفوا معايا غادي نوجدوا واحد الكيكه او واحد الكاطو اللي غادي نديرو بلا كريم باتيسيير بمناسبه ل 1000 ابوني اللي جاو عندي، دخلوا عندي. مرحبا والف مرحبا وشكرا بزاف. كنشكركم على الدعم ديالكم وعلى لي كومونتير ديالكم، بارك الله فيكم وبارك الله فيكم. العقبه اللي مازال ما يكمل الشرط الاول نتاع اليوتيوب كما عارفين هو 1000 ابوني، وباقي الشرط الزوج هو 400 الف ساعه. وهذه الله يجيب الله يسهل على الجميع، صعيبه باش توصلي 400 الف ساعه، ولكن ان شاء الله يكون خير. كما راكم تشوفوا انا ماشي هاد الكيكه ما غاديش نديرها بمناسبه راس العام، ولكن تقدروا ديروها راس العام. انا اصلا ما نديرش، ما نحتفلوش لا براس العام ولا بنوال، واخا انا عايشه هنا في فرنسا وزعما مع الكور يعني معايا بزاف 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 كنحترموهم بزاف، ولكن ما نحتفلوش بالعيد ديالهم. هما ما يحتفلوش بالعيد ديالنا وحنا ما نحتفلوش بالعيد ديالهم. اذا كما راكم تشوفوا انا اليوم نحتفل بال 1000 ابوني. فوالا. ايوا غادي نخليكم مع المقادير وغادي تشوفوا جميع لي زيتاب. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons préparer un gâteau donc qui va être avec une crème de la crème pâtissière. Et puis c'est un nouveau modèle, c'est un nouveau style de gâteau. Donc je vous laisse avec les ingrédients. Vous pouvez le préparer pour vos fêtes de fin d'année ou pour les anniversaires. Moi aujourd'hui je le prépare pour fêter mes 1000 abonnés donc sur YouTube. Et ben donc merci d'être parmi nous et puis soyez les bienvenus. Et puis je vous dis merci du fond du cœur à toutes les personnes qui sont sur ma chaîne, et puis je vous souhaite le meilleur pour cette fin d'année, et puis le meilleur pour l'année 2020 Inch'Allah. Donc nous allons commencer à la barakatillah. Pour ce gâteau il nous faut donc كما راكم تشوفوا نبديو ونقول لكم المقادير. عندي 5 تاع البيضات، عندي كاس زيت، كاس سنيده donc j'ai 5 œufs, un verre d'huile, un verre de sucre. J'ai pour le gâteau donc 2 levures chimiques et un sucre vanille. عندي 2 الخميرات نتاع الكاطو وواحد السكر نتاع هذا السكر يعني المنسم. وعندي غادي نكب داك الليتر ديال الحليب، غادي نقلع به كاس اللي غادي نسحقو لا طاخت، والاخر غادي ندير به لا كريم باتيسيير. كما راكم تشوفوا المقادير ساهله ما فيهاش شي حاجه، يعني كاطو عادي وغادي نقسمو ندير فيه لا كريم باتيسيير ونزوقو بلا كريم باتيسيير، وغادي تشوفوا يعني كيفاش كيجي. دونك اول حاجه غادي نبدي بهذا البيض اللي غادي نطربو هو والسكر. Donc comme vous voyez il y a peu d'ingrédients, il n'y a pas grand chose, c'est des choses qu'on trouve souvent chez nous à la maison, et avec ceci on va faire quelque chose de beau, une belle tarte, un beau gâteau. Donc vous verrez le résultat et puis vous jugerez par vous-même. Donc comme je disais, pour le lait j'ai 1 litre, mais je vais retirer seulement un verre pour mon gâteau et le reste ça va être pour ma crème pâtissière. Donc avant ça je commence par mes 5 œufs avec le sucre. Je travaille bien l'ensemble. Le sucre c'est très très important de travailler les œufs et le sucre au départ. Donc غادي ندير ديك 5 تاع البيضات نخدمهم مزيان مع السكر، يعني هاد لا بارتي خصها تكون ضروري تخدموا السكر مع البيض باش تصدق لكم لا طاخت. غادي ندير البيض في هاد لوغبو ديالي مع السكر ونولي معكم باذن الله.
كما راكم تشوفوا معايا دونك لا كريم البيض مع السكر خليته حتى ولا بحال الكريمه كما راكم تشوفوا. غنضيف له الكاس تاع الحليب والكاس تاع الزيت، ومن بعد غادي نضيف له جوج خمارات يعني حمر مع ديك لو سكر فاني ou la farine. Voilà, comme vous voyez, j'ai bien travaillé mes œufs avec le sucre. Ensuite, j'ai rajouté mon verre de lait. On va dire الكاس تاع السكر الكاس تاع الحليب باردون والكاس نتاع الزيت. فوالا كما راكم تشوفوا هكا كاس زيت وكاس سكر ونردو يطرب. والان غادي نديرو لا فارين، يعني كيما الخليط ديالي هو هذا. غادي ندير لا فارين مع ندير هنا يعني على حساب جوج كؤوس نتاع لا فارين. J'ai mis à peu près 2 verres de farine avec غندير هاد لو سكر فاني غندير ديريكتومون هنا، وغادي ندير الخميرات زوج نتاع الخميرات دونك دو لوفور شيميك. غنفوتها في هاد الغربال هكا، نغربلها هنا ونردها يعني نخلط الكل. وراني سخنت يعني الفور على 180 درجه. نفوت هادو كامل هكا. دونك j'ai mis mes deux verres de farine avec 2 levures chimiques à mon mélange et je travaille l'ensemble. Donc voilà غادي نردو نميكسيه في الروبو ديالي ونشوف الا جا هو هذاك مزيان. ما جاش نزيد له شويه الفرينه. Voilà, nous allons verser comme ceci. Il faut monter bien comme ça pour avoir une pâte assez bien. Donc voilà mon gâteau et je vais l'enfourner à 180 degrés. دونك خصكم تهزو هكا وتبقاو تكبوا باش الكاطو ديالكم يجي لكم عالي ويجي لكم زوين. ودرت الفران سخنته على 180 درجه. والان غادي ندوز ندير لا كريم باتيسيير. عندي هنا يطرو ديال الحليب اللي قلعت به كاس اللي درتو في الطورطه ديالنا، يعني يطرو نقصت به كاس. غادي نديرو وغادي نخلط معاه وحده نتاع لا باتيسري لا كريم باتيسير، يعني هذا راه فلون باتيسيي. وفي هذيك لا كريم غنقلع به وحده اللي دايره كمصاوب. كل واحد كيفاش كتباع عنده لا كريم باتيسير. دونك انا عندي واحد هكا ما عرفتش شحال فيه من غرام. نورمالمون نديرو فيترو ديال الحليب وغادي نوجدو، يعني ندير الحليب بارد هذا كبو في كاسرونه كيما هكا. Je verse mon lait dans une casserole. فوالا درت الحليب ديالي وغادي ندير عليه هاد لا كريم باتيسيير ونخلط مزيان ونردو فوق البوطه اللي تكون مهيله، ونبقى نخلط حتى يقسح. دونك j'ai versé là le litre de lait. Donc le litre de lait, j'en ai retiré un verre que j'ai mis dans mon gâteau. Et là je vais faire ma crème qui est à base d'une crème pâtissière. Donc là j'ai à peu près 1 litre de lait. Je vais mélanger avec la crème pâtissière et ensuite sur feu doux afin d'avoir une crème pâtissière quoi. Voilà, je reviens pour la suite, Inch'Allah.
كنخلطو داك الحليب مع ديك لا كريم باتيسير بحال هكا، وغادي نديرو فوق البوطه. لا كريم باتيسير ديالي هي هادي، صافي خلطتها كترجع بحال هكا، هي هادي. غادي نزيد عليها واحد ان ياغورت جوي عليها ونخلط يعني الجميع. دونك غادي نزيد عليها هاد الياغورت، يعني انا غادي عندي نكهه تاع السيترون، تقدروا ديروا اي نكهه اللي عندكم. تخلطوها مزيان مع هاد لا كريم باتيسير وغادي نوري لكم لا سويت. دونك moi je vais mélanger un yaourt avec ma crème pâtissière et je vous montre la suite. Voilà la tarte ديالي طابت او لو غاتو، قسمته على زوج، ولو مول ديالو هو هذا اللي غادي ندير. يعني الكاطو خصكم تقسموه على زوج، ولا كريم لا كريم باتيسير هي هذه. غادي ندير لو مونتاج نتاع الكاطو. يعني عندي لو مول هكا غنكب فيه لا كريم باتيسير على حساب النص هكا كما راكم تشوفوا معايا. ندير لا كريم باتيسير هي الاول في لو مول ديالي، صاوبو مزيان هكا شويه. لا كريم باتيسير ما خصهاش تجي قاصحه بزاف، تقدروا تزيدوا فيها ان ياغورت ولا ديروا فيها لا كريم ليكيد باش تخلطوها تجي شويه، يعني ماشي تقاصحه ماشي. غادي نهز هاد النص اللي كان لتحت، النص ديال الكاطو غنديروه هنا فوقها، نوطه مزيان عليه باش يشد لا فورم نتاع لا كريم ليكيد، la crème pâtissière pardon. Donc j'ai mis la crème pâtissière, ensuite le demi de mon gâteau comme ceci, bien appuyé. Ensuite j'ai la crème liquide ديروها في الوسط هكا، صوبوها حتى هي هكا على هذيك النص تاع الكاطو، مشيوها مزيان مزيان حتى هي تغطي داك النص تاع الكاطو، يتغطى به هكا. نقلطو عليه مزيان باش خاص يعني غادي ديك لا كريم باتيسير تدخل فيه مزيان. فوالا هكا نزيد مزيان هاد لا كريم كامله، هي خصها هاد لا كريم هي اللي غادي تعطينا الشكل نتاع لو مول. Je mets toute ma crème pâtissière au milieu comme ceci. وغادي نجيب لو دوزيام يعني الكاطو ديال الزاوج اللي غادي نديرو على الجهه ديالو. نحاولوا غير بشويه باسكو انا تهرس لي، يعني غادي نصاوبو ونولي معكم. فوالا كما راكم تشوفوا كانت هرست لي شويه، صاوبتها. غادي نديرها في الثلاجه، يعني معليش هذه غادي تكون لتحت ما بايناش، تهرست شويه ما كان مشكل، غادي تكون لتحت ما بايناش. يعني درت لا كريم ليكيد لا كريم باتيسير باردون، انsuite درت داك النص تاع الكاطو وزدتلو مزيان ديك لا كريم باتيسير وغطيتو بهذيك اللي كانت الوجه اللي كان هو الاول. يعني وغادي نديرو في الثلاجه دابا في الثلاجه على حساب، خليوها يعني تتشد راسها مزيان، وغادي كي نقلبوها غادي يعطينا واحد الوجه مع لا كريم باتيسير غادي تشوفوا معايا. Donc voilà, je vais laisser refroidir mon gâteau au frais minimum 2 heures pour avoir quelque chose de résistant. Enfin, il faut que la crème pâtissière tienne bien.
Pour cela, il faut la laisser au moins 2 heures au frais. Et je vous montre la suite, Inch'Allah. والآن خليته برد جوج سوايع وقلبته هكا كما راكم تشوفوا معايا، وغادي نبقاو نسيو ونحيدوه يعني بشويه. تشوفوا معايا هكا كتحيد كتجي على هاد الشكل، وغادي نصاوبها نديروها لا ديكوراسيون ديالها. Une fois que vous allez retirer le moule, vous obtenez quelque chose comme ceci. Et là, il ne reste plus que la décoration. Donc, je la décore et je vous montre la suite. Et donc, on a la décoration, on va nous les mettre en dans la décoration, on dit هذا الجاتو اللي هكا غادي نديكوري به الجناب هكا، غادي ندير كاع الجناب بهذا الجاتو، وهنا غادي ندير حاجه اخرى. فوالا كما راكم تشوفوا الجاتو ديالي صافي وجد، درت له لا ديكوراسيون كما كتشوفوا، درت له الجاتو هكا مع الجناب، درت له هذا الشكل هكا الفوق. يعني لا ديكوراسيون يبقى لكم الاختيار كما بغيتوا ديكوريوه. هو الحاجه الحاجه اللي تعرفوها يعني بالله الجاتو كيجي روعه ويجي بنين وسهل بمقادير بسيطه وكيجي روعه. انا يعني درتو وعاود درتو. واليوم بمناسبه 1000 ابوني اللي دخلوا عندي قدمت لكم هذا الكاطو. نشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وشكرا من قلبي بزاف وشكرا. يعني الشرط الاول تاع اليوتيوب هي 1000 ابوني والحمد لله صافي كملناها. باقيت لنا 400 الف ساعه، ولكن 400 الف ساعه راه مازال نوصلها بعيده بزاف، ولكن الى الله تعالى بغى يسهل علينا في هاد 400 الف ساعه ان شاء الله نوصلوا لها. فوالا كما راكم تشوفوا نهدي لكم هذا الكاطو ونتمنى يعجبكم. هذا الكادو يعني بسيط ولكن درت لكم من قلبي ونشكركم بزاف. يعجب لكم وتجربوا في ديوركم لوليداتكم. Voilà les filles, j'espère que vous allez aimer mon gâteau. Donc c'est pour fêter mes 1000 abonnés. Alhamdulillah. Donc pour le premier, comme vous savez, les deux règles essentielles de YouTube, c'est les 1000 abonnés et puis les 4000 heures de visionnage. Donc moi pour la première étape, alhamdulillah, c'est fait. Il me reste encore la deuxième. Bon, je suis bien loin des 4000 heures, mais Inch'Allah, on va réussir tous. Voilà, j'espère que vous allez aimer. Si vous aimez, n'oubliez pas de liker et de me laisser un commentaire. Barakallahu fikum.